واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنظروا بكلمات فأتمهم. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا من السماوات فآمنوا فأجمعنا. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أصابه من عذاب النار وبئس المصير. وإنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه لا يسأل عما كانوا يعملون. سمع الله لمن حمده. الله